ومنين اجيب الفرح عندي قلب مالو بويا اسمي صادق أحمد عبد الرحمن، أنا من العراق، من مدينة الموصل. أذكر بطفولتي وأيام اللي عشتها وحبي وصار اللي ما صار، يعني فقدت هذا الشيء جيت هنا ابتديت حياة جديدة. يعني الوطن عندي شيء غالي، والوطن بالقلب. مثل ما نقول إن شاء الله يفرج علينا. وحضرت أغنية يعني حبيت يعني أهدي لكل الناس الموجودين، وأني أشكركم على هذا الدعم اللي تدعموني، وإن شاء الله موفقية. الأغنية أهدية لأغلى شي عندي فقدته، هي يعني على حبيبتي كنت أحبها وفقدتها. ما ندق على الخشب لما تفوت. Dieses Lied ist für euch. لك عين أبويا